الأمور كبرت عن حدها. لازم نعمل اجتماع سريع ومهم. فقست لأنه بقى فيك تبعت لها رسايل غرام وتروح تشوفها يا واطي يا وسخ. عم بدك اسكتي. الخوف سيطر على الكل. اطلع لبرا، أنا بربيك. اطلع لبرا عم بقول لك. روق يا بيك، روق روق يا مضاي. شو مخبى أبو سامر؟ أنا عندي إثباتات وأدلة بتفوت أكبر واحد على الحبس كل العمر. ما فيي بحلقاته الأخيرة من الأحد للأربعاء 8:45 المساء على ال MTV.